التفاعل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده انا حاولت ان انا احرق عربيه حقيقيه باستخدام تفاعل كيميائي اسمه تفاعل السيرمايت اللي بيوصل لدرجه حراره اكتر من 1400 درجه. انا هدفي ساعتها مش بس ان انا كنت احرق العربيه، لا ده انا كنت عايز اسيحها عشان احولها للافا واعمل بيها تجارب. فسالت نفسي هو ليه ما فكرش ان انا احول الجريمه اللي انا عملتها دي لحاجه مفيده اقدر اخدم بيها الناس اللي حواليا. ده كيلو حديد خردة، حرفيا مش حديد لانه اكسيد حديد، وللوهله الاولى ممكن تكون شايف ان هو ملوش لازمه. الخطة اللي جت في دماغي كالآتي، بما إني كده ولعت في عربية مصنوعة من حديد وكمان كنت عايز أسيحها، فليه ما أخدش الخردة دي وأدخلها في الفرن، وبدل ما أسيحها واستخدم اللافا بتاعتها أعمل بيها التجارب اللي أنا عايزها، بس ليه ما أحطهاش في قالب وأحاول إن أنا أحوله لواحد من أكبر التروس اللي ممكن تشوفوها في حياتكم. واللي هيساعدني في المهمة دي عم حمدي. اسمي حمدي احمد حماده عطيه، شغال بقالي 40 سنه، دي وراثه ابا عن جدا. جدي سلمها لابويا وابويا سلمها لي. صبيت كام طن حديد؟ الاف الالاف. طب في الاسبوع بتصب قد ايه؟ في الاسبوع بصب لي 100 طن بفضل ربنا. 100 طن، الله اكبر. وانا النهارده عامل عند حمدي لمده يوم كامل. الحديد عشان نعيد تصنيعه لازم يخش اول مرحله ليه ان انا احوله لحديد منصهر، والموضوع مش ببساطه بجيب الحديد وادخله في فرن واولع فيه وكده انا بقيت بسيحه، لا في تكنولوجيا كبيره جدا ورا الموضوع، وفي انواع افران كتيره جدا، في فرن الكهرباء اللي بيستخدم الكهرباء وغيره وغيره وغيره، لكن الفرن اللي احنا هنشتغل بيه النهارده ده الفرن اللي بيستخدموه اجدادي اجدادي بقالهم مئات السنين، وبيتسمى عندنا في مصر بنسيح الحديد بالفرن البلدي. يلا روح صور عبد الله يا ابني، الاسطى عبد الله احسن صنايعي عندنا. احسن حبيبي عم حمدي. الفرن ده اسمه ايه؟ فرن اسمه ديسك. ديسك اسمه بلاست فيرنس. لا احنا بنقول عليه بقى ديسك، انتوا تقولوا براكس فيرنس انتوا اجانب، احنا فلاحين. لا مش اجانب. زودنا بالنبي عم حمدي الله يخليك. انا عارف المصاريف غليت وانا عارف انك عريس جديد. لسه عريس جديد وعايزين نكون نفسنا يا عم حمدي. لكن الفرن البلدي ده برضه ما بحطش الحديد ده كده فيه وخلاص، ده لازم يكون في خلطه بتركيزات معينه لازم اكون محافظ عليها بالظبط. ارمي زهر، ارمي لي زهر، هيلا هوب. ده الفحم اهو، كل كام طن يا عم حمدي؟ كل كام طن عايز؟ كل طن 100 كيلو. ده حجر جيري اهو، 50 كيلو حجر جيري على كل طن حديد. طبعا يا جماعه كلكم كنتوا ملاحظين مدى القلق والتوتر اللي انا كنت عليه وانا قاعد برمي الخطه اللي انا لسه قايل لكم عليها. انا نفسي حاسس ان انا كنت بسيح، لان انا كنت تقريبا في بق الفرن ذات نفسه، حراره مش طبيعيه. انا كنت خلاص كنت ناوي انهي التجربه دي، ولا اقضي يوم في مسبك ولا اقضي يوم في منجم، ومع السلامه يا عم حمدي مش عايز اشتغل معاك النهارده الصراحه يعني. اشوف وشك على خيرة الله. لدرجه ان الكاميرات كانت بتفصل كل كام ثانيه بسبب كميه الحراره المهوله، واللي الناس اللي في الصناعه عارفه الموضوع ده كويس، والغازات اللي كانت طالعه حاجه لا تطاق. هتقولي ما لبستش ماسك ليه؟ الماسك يا جماعه مجرد ما طلعته ودخلت بيه المكان ساح مني اصلا، لدرجه ان انا ما لحقتش اصوره، اختفى. بس على الاقل اللي قدرت انجح فيه ان انا تميت اول خطوه واهم خطوه، وان انا اغذي الفرن بالخلطه المناسبه عشان يطلع لي من الناحيه الثانيه حديد سايح فيه الصفات اللي احنا عايزينها بالظبط. وبعد ما خلصنا الخطوه دي وبنجهز للخطوه اللي بعديها، في خطوه مهمه بتتم اصلا قبل الموضوع ده بيوم او يومين، وهو القالب ذات نفسه، الحاجه اللي هنصب فيها عشان تاخد الشكل اللي احنا عايزينه في النهايه. وده كاستنج بوكس اللي انتوا بتصبوا فيه، انتوا بتسموه ايه بقى؟ بنسميه فورمه طاحونه. طب الفورمه دي انتوا بتعملوها جوه ايه بقى؟ صندوق خشب بتسموه ايه؟ يعني بنسميه اورنيك المونيوم. اورنيك المونيا؟ مع انه من خشب. بنعمل خشب وعشان الخشب ما يستحملناش. وبنرجع نعمل على الخشب المونيوم، وبعد كده بنعمل على الالمونيوم نرسم الرسمه دي. ده ايه بقى؟ ده بيحرقه بنزين عشان ما يفقعش. علشان ما يفقعش؟ يعني ايه عشان ما يفقعش؟ ده بيشيل منه الرطوبه. طبعا انت بتسال نفس السؤال اللي انا سالته، اشمعنى بحط بنزين وبولع في القالب قبل ما بصب فيه؟ هقول لك الاجابه عشان نتخلص من عدو الحديد والمعادن الاول، العدو اللي ممكن يحول اعتى واقوى المعادن في الدنيا لاهش واضعف معدن في الدنيا، وهو الصدى. واللي بيسبب الصدى هو الرطوبه او الميه بمعنى اصح. فالعمليه دي بتاكد ان احنا قبل ما نصب ان مفيش نقطه رطوبه واحده موجوده عندنا في القالب. ودلوقتي جت اللحظه اللي اتمنيت فيها ان انا لو فكرت مرتين قبل ما اخد قرار الحلقه دي. هو هنا بيعمل ايه بقى؟ بيعمل ايه يا محمد؟ بيبقى في نازل معاه كميه خبز. معدن تقيل. معدن تقيل، خبز بيقوم على الوش.
احنا بننظف القبل بتاعك. بيكون كثافته اقل من الحديد المنصهر وبيخرج من الجهه الخلفيه من الفرن علشان يكون ده منظره ويتبرد في الميه ويتنقل. الفتحة اللي انتوا لسه شايفينها دي احنا كنا رايحين جايين معدين عليها شايفين خبث الحديد السايح نازل منها، وكانت عينينا في وسط راسنا، لان لا قدر الله لو كان حد فينا داس فيها ما كانش زماني اصلا قاعد بحكي لكم اللي حصل في اليوم ده. وبعد ما بنتخلص من الخبث اللي بيكون طافي على الوش، اتفضل عندي الحديد السايح اللي انا عايزه. ده نازل بدرجه حراره 1500، بينزل من البوتقه بتاعتها. انت شايف؟ انا كنت مفكر ان كده خلاص صبيت الحديد في البوتقه بقى وهبتدي اشتغل بقى بالحديد السايح، او اللي انا كنت عايز اسميها لافا، عشان نبتدي بقى نعمل التجارب بتاعتنا ونكمل الموضوع. لكن طلعت في خطوه ولا كانت على البال ولا كانت على الخاطر. انا طبعا حاولت اسد الفتحه اللي بينزل منها اللافا دي مرتين، مره منهم فشلت، ولحسن حظي ان انا ما وقعتش ساعتها. ايوه خش بجسمك كده ما تخافش، خش جامد ما اعرفش. يا جماعه الموضوع ده اكبر مني، انا ايه اللي جابني هنا اصلا انا ما اعرفش. انا واقف قدام الفتحه حاسس ان انا بتشوي، ما اعرفش الناس دي عايشه ازاي الصراحه يعني. واكتر قصه مرعبه كانت بتعدي عليا في اليوم ده هو انا لو لمست الحديد السايح ده ولا وقعت ولا اتكعبلت يومها هيجرى لي ايه. انفع. والحمد لله بعد ما خلصنا الخطوتين الصعبين دول بقى عندي حديد منصهر وسايح تماما وشكله شبه اللافا، عشان بقى نعمل التجارب اللي بنشوفها على الانترنت. وكان اهم سؤال واللي نتيجته انا متاكد ان انت عمرك ما تتوقعها، وهي يا ترى هيحصل ايه لو رمينا التلج على اللافا؟ وما تتسرعش وتقول لي التلج هيسيح في ساعتها، لان اللي حصل كده خالص. والظاهره اللي انتوا شايفينها دي اسمها الليدن فروست افكت، لان التلج اول ما لمس اللافا الطبقه اللي فوق اللافا دي حاولت تبخر جزء من التلج، لكن الجزء بتاع اللافا ده اتجمد وفضل التلج زي ما هو لحد ما بدا يغوص واحده بواحده. حاجه كده شبه ان انت ايه رحت مسخن طاسه على الاخر وحطيت عليها تلج. اقعد جربها في البيت ولا. وتاني حاجه كانت عندي الموبايل. احدف ما تخافش، ما تخافش مش هيجرى حاجه. اوعى الموبايل. وده متوقع بسبب البطاريه اللي موجوده جوه الموبايل بسبب الحراره فرقعت طبعا، وكلكم عارفين الكلام ده وفاهمينه كويس. وطبعا مش هفوت فرصه زي دي غير لما اجرب حبيبي وحبيبكم وحبيب الناس كلها النيتروجين المساعد درجه حرارته 196 درجه تحت الصفر، لما يتحط على اللافا هيحصل له ايه؟ تعالى بقى اوريهم النتيجه هنا عشان الناس مش متخيله درجه الحراره بس عامله ازاي. ده غير واحد من الطلبات الجماهيريه والاقوى على الاطلاق، لما احط كميه السلايم دي واحط عليها لافا روح. ايه اللي هيحصل؟ اوعى روح اغلي بس يا بس. وبعد شويه اللعب الجمال اللي احنا لعبناهم دول، فاضل اهم واخر خطوه في الاخر، ان انا ابتدي اصبه في القوالب بتاعته واغطيه بالرمله السوداء اللي انتوا شايفينها دي، واسيبه مده 24 ساعه عشان دي تكون النتيجه. الترس ده وزنه كام طن يا عم محمد؟ 2 طن. 2 طن؟ ترفعوه مش ازاي ده؟ على الونش. ده بيستخدموه في ايه بقى يا عم محمد؟ في طواحين السيراميك، بودره بيعملوا بيه بودره السيراميك. بس كان في سؤال مهم قوي لازم اساله لعم حمدي بعد ما قضيت معاه اليوم ده كله كعامل. ايه رايك يا عم حمدي اللي هي في اول يوم شغل معاك؟ انفع؟ معلم تديني يوميه كام؟ يعني تستاهل 500 بس. 500؟ 500 بس. 300 ليه؟ عشان اول يوم تدريب؟ طب ما تخليها 400. حاضر انا 400 جنيه كويسين يعني؟ ماشي. شكرا يا عم حمدي، شكرا لله. قضينا معاك يوم كامل. استودعك الله. والرجاله عرفت ازاي بنحول حديد خرده ملوش اي 60 لازمه لحديد بيستخدموا طواحين، آلات، تروس، ايه تاني؟ جميع اي حاجه تتخيلها في مصر، اي حاجه اساسيات مش كماليات. شغلانه بقالها مئات السنين، بس عم محمد شغال فيها 40 سنه وانا كنت عندي صبي النهارده. لو عايزين نشتغل شغلانات تانيه يا جماعه صعبه اوريها لكم، اكتبوا لي في الكومنتات. انا اليوم ده يا جماعه حضرته مش عشان اروح اقضي يوم على سبيل الترفيه ولا ان انا اعمل فيديو يوتيوب شكله كويس، انا رحت عشان اصلح غلطه انا كنت ندمان عليها، واللي انتوا اكتشفتوه ولاحظتوه معايا طول الحلقه كم المعاناه اللي انا كنت عايشها وانا يا دوبك قضيت كام ساعه. انا نطيت من طياره اقسم بالله صعوبتها 1 على مليون من اللي انا بعمله دلوقتي. طب الناس بقى اللي قاعده دي حياتها ودي شغلها وده اكل عيشها، كانوا بيشتغلوا الشغلانه دي بقالهم 40 سنه. ايه ده؟ ولما جيت سالت اي حد فيهم ايه اللي جابركوا على الشغلانه دي، عم تعمل ايه؟ نسرق؟ لا ناكل عيش، عايزين ناكل عيش. كريم ابو هاني.
وهنا اهم من كريم. اهم حاجه انا والناس. ومن ناحيتنا كفريق شارع العلوم والله ما قصرنا، جبنا للناس كلها عدد سيفتي وجبنا لهم جزم وجبنا لهم ماسكات وجوانتيات. بس اللي اتصدمنا بيه يومها ان معظم الحاجات دي ساحت، لان هم دايما في تواصل مباشر مع درجه الحراره المهوله دي اللي بتعدي 1000 درجه مئويه. فانا صراحه مش متخيل المضطر يعمل ده كل يوم عشان اكل عيشه. شغلانه صعبه ومخيفه، وبجد على فكره مش بقول ده كلام وخلاص، فعلا دي من ارعب الشغلانات. والصناعه دي واحده من عصب الصناعه اللي موجوده في العالم كله، وموجوده عندنا في مصر الحمد لله مصانع كبيره جدا بتشتغل بتكنولوجيا متقدمه جدا، لكن دي ناس صناعات صغيره. فانا مش قادر اطلق حكم عليهم واقول لهم لا اللي بتعملوه ده غلط. هو غلط، بس هي دي يعني الناس اتربت على كده وده اكل عيشهم. فيمكن دي تبقى فرصة ان الناس دي نحاول ان احنا نقنن وجودها وندعمهم ونحافظ على سلامتهم بأي شكل من الاشكال. يوم تعبنا فيه، اتبسطنا فيه، وشوفنا حاجات اول مرة نشوفها، وتعلمنا منه معلومات اول مرة نعرفها، ونفذت واحدة من طلباتكم وتجاربكم المجنونة. فلو عايز تشوف تجارب تانية فمتنساش تشوف التجارب اللي قبل كده وتستنى التجارب الغريبة اللي هعملها بعد كده. بس الاهم من ده كله انك ما تنساش ان مفيش امتع من العلوم في شارع العلوم.